أهلا بكم في قناتنا. موضوع النهاردة شوية بيختلف عن المواضيع، مش بيختلف كتير لكن عنده صلة بالمواضيع اللي احنا بنعملها في القناة بتاعنا، وتحت طلب المتكرر من المشتركين الأعزاء بتوعنا، وخاصة بعد ما عملنا سلسلة الأبراج يعني والأسحار اللي مصابين بيها. هنفسر لكم في الفيديو ده حاجات مهمة جدا ونقاط مهمة جدا لازم تعرفوها فيما يخص السحر، تشخيصه، فك السحر وطريقة العلاج منه. تمام. أول ما أنا هستعمل الحاجات دي عشان يعني أوضح لكم بعض الحاجات بعدين نستعملها. أول حاجة هنبدأ الشرح فيها هي أولا بصوا، أول حاجة لازم تعرفوها، العلاج من السحر هو علاج من مرض روحاني. العلاج من السحر ليس معناه انه حياتكم كلها هتصبح وردية، اللي مش متجوزة هتتجوز، اللي منفصلة ومتطلقة هترجع لجوزها، انه مش عارفة ايه، انه كذا انه كذا. لا، اسمه علاج وليس تحقيق الامنيات. فايا كان السحر اللي ما بينكم او اللي معمول لكم، تمام، اتعمل لغرض معين. بمعنى لو انت معمول لك مثلا سحر ربط عن الجواز، حد بيكرهك عمل لك سحر ربط عن الجواز، تمام، واتعالجتي من السحر ده، مش معناه علاجك من السحر انك هتتجوزي اوتوماتيكيا. اذا كان ربنا كاتب لك تتجوزي هتتجوزي. لو عملوا لك سحر عربت عن الجواز، ربنا هيدلك على انسان معالج يخاف ربنا يعالجك ويجي لك نصيبك وتتجوزي. لكن لو ربنا من الاول مش كاتب لك الجواز ده، تمام، انك تتجوزي، حتى وعملوا لك السحر، حتى واتعالجتي من السحر، مش هتتجوزي. ده قضاء وقدر من عند ربنا. لازم تفهموا ان العلاج من السحر ليس تحقيق الامنيات. عملوا لك سحر تفريق ما بينك وما بين جوزك، مش معناه انك لما هتتعالجي من السحر ده انك هترجعي اوتوماتيكيا لجوزك او جوزك هيرجع لك. اذا ربنا كاتب لك ترجعي هترجعي، مش كاتب لك ترجعي حتى واتعالجتي من السحر ده مش هترجعي. لازم تعرفوا ما معنى العلاج وما هو قضاء وقدر من عند ربنا. فمش لانك يعني ما فيش نتيجة بعد ما عملتي سحر التفريق، جوزك ما رجعلكيش، مراتك ما رجعتلكش، معناه ان العلاج غير ناجح. لا، في بعض الاحيان العلاج ناجح، لكن ده قضاء وقضاء من ربنا انكم تنفصلوا وما تعيشوش مع بعض. ناس كتيرة عندها مفهوم غلط فيما يخص العلاج من السحر. العلاج ليس تحقيق الأمنيات، وبكرر، علاج أو فك السحر أو علاج السحر ليس هو تحقيق الأمنيات. اللي كتبه ربنا هتوصلوه، نقطة إلى السطر. نيجي دلوقتي نشرح ما معنى السحر، عشان ناس كتيرة مش فاهمة إيه معنى السحر الحقيقي حقيقة. نفترض هناخد مثال، مثلا مرض السرطان اللي هو مريض منه، ربنا يعالجه ان شاء الله وربنا يحمي السامعين منه. مرض السرطان مفهومنا عنه، السرطان هو مرض او ورم يأتي للإنسان يصيبه في جسده، الجسد، لحمك وعظمك وحاجة أعضاء من جسمك تصاب، بعد الشر يعني، اللي هو مصاب بالسرطان يصاب بالمرض ده. كلمة سرطان هو اسم لمرض معين فيه كذا نوع. يعني مرض السرطان كده، بس مرض السرطان، لا حول ولا قوة إلا بالله، أو مرض السرطان أو مرض السرطان اسم لنوع من الأمراض، لكن مرض السرطان يتفرع منه كذا نوع.
تمام. فيه اللي بعد الشر مريض بسرطان عفوا الدم، فيه اللي مريض بسرطان الثدي، مش عارفة القلم اللي مش عاوز يكتب، السرطان الثدي، فيه اللي مريض بسرطان الجلد، تمام، سرطان الجلد، فيه اللي مريض بسرطان الرئة، في اللي مريض بسرطان نوع تاني الدماغ أو حاجة تانية بعد الشر عليكم. هل لما المريض نوع من أنواع السرطان دي لما يروح للدكتور، الدكتور يديلهم كل الأنواع دي، يديلهم نفس طريقة العلاج، نفس الأدوية؟ لا، اللي مصاب بسرطان الدم يديله علاج خاص بيه بعد ما يعمل تحاليل وأشعة والكلام ده. سرطان الثدي كمان عنده علاج خاص بيه هو، رغم انه من نوع فصيلة المرض ده اللي هو السرطان. يعني السرطان هو اسم مرض لكن يتفرع منه عدة انواع، ولكل نوع طريقة علاجه. نيجي دلوقتي للسحر. كلمة السحر، كلمة السحر هي سرطان الروح. احنا قلنا السرطان الجسد هو عضوي، لكن السحر هو مرض اسمه ورم أو سرطان الروح، غير ملموس، بيصيب الطاقة بتاعتك. اسم مرض عامة، نوع من أمراض الروح، سرطان الروح اللي هو السحر. زي ما بنعرف ان السرطان تتفرع، او على قول الله الله اكبر وهو الحق اذان الفجر، زي ما قلنا ان السرطان يتفرع منه عدة انواع من السرطان، السحر يتفرع ل3 انواع رئيسية. السحر الاسود، السحر الاحمر، والسحر الابيض. تمام لحد هنا؟ السحر هو اسم لسرطان الروح يتفرع ل3 انواع رئيسية. السحر الاسود اللي هو الفودو والهودو والحودو، دي انواع خطيرة جدا تؤدي الى الموت بعد الشر عليكم. عفوا. السحر الاحمر ده يستعمل للكراهية، لتشويه الجمال، للحقد، للتفريق، للحاجات دي كلها. كمان يستعمل السحر الأسود للتفريق. وبعدين لما هكمل هتفهموا. السحر الأبيض مش معناه الألوان دي سحر أسود وأحمر وأبيض إنه لونه كده، لا، هو شدة الأذية بتاعته. سرطان أسود أو سحر أسود مميت قاتل، مش لونه أسود. الأحمر كراهية وضغينة وسفك الدماء. الأبيض ما يستعمله بعض النساء أو بعض الرجال للمحبة، للطاعة، لغرض تقول لك أنا عاوزة أحافظ على جوزي معايا، أعمل له جلب المحبة أو أعمل له ربط عن الجماع عشان يقعد معايا ما يروحش يزني مع ناس تانية. يحللون لأنفسهم أن السحر ده الأبيض هو حلال، لكن ال3 أنواع هي حرام. تمام لحد هنا؟ تمام. السحر الأسود يتفرع منه كذا نوع، الأحمر كذلك، كذا نوع، تمام. الأبيض كذلك. وكل نوع من الأفراع دي يتفرع منها 3. ده كمان كل نوع يتفرع منه 3 فروع. اهو ابيض كذلك اهو. يعني من كلمة واحدة 3 عناصر رئيسية فيها، كل عنصر يتفرع منه عناصر، وكل عنصر من العناصر دي تتفرع منها 3 عناصر أخرى، بمعنى أنواع هائلة من الأسحار
تتفرع من الأسحار الرئيسية اللي ذكرناها سابقا: الأسود، الأحمر، والأبيض. زي ما قلنا في السرطان إنه كل نوع من أنواع السرطان له علاج خاص به، تمام؟ فالسحر الأسود العناصر المتفرعة منه، الأنواع المتفرعة منه، عندها كل نوع عنده 3 فروع، كل نوع وكل فرع عنده علاج خاص به هو. يعني شوفوا الكم الهائل من أنواع الأسحار الموجودة في ال3 عناصر دي. فكل عنصر وكل فرع عنده علاج خاص به. حتى سحر التفريق مش نوع واحد، 3 أنواع. تمام؟ تمام. ده معناه ايه؟ معناه مش نفس الطريقة اللي تتعالجي بيها انتي هيتعالج بيها حد تاني. لان السحر لما يتعمل باسم امك وباسمك انتي وبأثر من اثرك. لما تقصي ضوافرك ياخدون الضوافر بتوعك، شعرك، تراب الجزمة بتاعتك، حاجة من هدومك، مثلا يعني اعتزل دم الحيض بتاعك، الملابس الداخلية بتاعتك او بتاعك، اثر من اثركم. يعني زي المقاتل لما يعني بيكون فيه القوس هنا، لما نكون عاوزين ندفع او نصوب سهم عشان نقتل حد، سنصوبه لإنسان معين. أنا عندي مسدس دلوقتي عاوزة أقتل الراجل ده، هل أعمل كده وأضرب المسدس؟ لا، أصوبه للإنسان اللي أنا عاوزة أقتله أو عاوزة أصيبه. عاوزة أصيب ده هأصيب ده، عاوزة أصيبها هي سأصيبها هي. فالسحر معمول لشخص معين بطاقته هو، مش طاقة كل الناس اللي زيه. تمام؟ تمام. الساحر، تمام، نيجي دلوقتي للتفسير بالحاجات دي. نفترض انه مثلا ما عنديش حاجات تانية اقدر اشغلها، استنى. نفترض انه الاتنين دول، تمام، متجوزين او بيحبوا بعض. في طرف ثالث عاوز يفرق ما بينهم. في طرف ثالث عاوز يفرق ما بينهم. يعمل ايه؟ الطرف الثالث ده او الانسان اللي عاوز يعمل لكم سحر يدور على ساحر متمكن، يروح عند الساحر يطلب منه انه يعمل سحر تفريق الاتنين دول، مثلا كسحر تفريق. تمام؟ تمام. الساحر هيطلب من الطرف الانسان ده اللي عاوز يعمل لكم سحر، اللي عاوز يعمل لدول سحر، تمام، الساحر يطلب منه اثر من واحد فيهم، صورته، حاجه من هدومه، حاجه من يعني بتخصه، شعره، ضفره، جزمته، تراب يمشي عليه، حاجات زي كده. تمام؟ تمام. ده اللي عاوز يعمل السحر بيجيب للساحر الاثر ده. الساحر يطلب من الانسان ده اللي عاوز يعمل السحر للاتنين دول، يطلب منه فلوس. ليه؟ لان الساحر كلكم تعرفوا انه يكتب تعويذات. تمام؟ يكتب تعويذات، يكتب كده تعويذات في حجاب او حرز عشان يعمل سحر لدول. تمام؟ تمام. فده الساحر هيطلب فلوس من الانسان ده اللي عاوز يعمل له السحر للاتنين دول. فلوس بتاع ايه؟ لان التعويذه دي اللي تتكتب هنا ما تتكتبش بقلم زي كده، تتكتب بمحلول خاص.
تتكتب بمحلول خاص. المحلول ده بيحضره الساحر بمواد معينة. في اللي بيستعمل بول الحمير، دم الخنزير، حاجات كتيرة يعني زي كده. مش هقول لكم الحاجات ايه عشان الناس ما تعملش الحاجات دي. تمام؟ فالحاجات دي كلها تتطلب فلوس. الساحر مش هيشتغل ببلاش، فهيطلب فلوس للإنسان ده اللي عاوز يعمل سحر للاتنين دول. ده ادى للساحر فلوس، تمام، خلاص، وراح لبيته. راح لبيته، خلاص نعمل له كده، يعني راح لبيته. يعمل ايه الساحر دلوقتي؟ يبدأ يستعمل تعويذات، لانه مش السحر ده، مش الورقة دي اللي يكتب فيها التعويذات اللي هتفرق ما بين دول، لا. اول خطوة يعملها الساحر هي تعويذات وبخور وحاجات بيستعملها عشان يجيب خادم السحر اللي هو من العالم التاني، الجن. يجيبه ويأمره على انه يطبق كلام الساحر عشان يفرق ما بين دول الاتنين دول، وياخد الموضوع ده ليالي او ايام على حسب نوع السحر اللي بيتعمل. تمام؟ تمام. خلاص الساحر اخد فلوسه، بدأ يعني جاب خادم السحر وامره عشان يطبق السحر في الاتنين دول. تيجي المرحلة ان الاتنين دول بعد ما كانوا كويسين، يجي خادم السحر ده يفرق ما بينهم. ده يشوف دي وحشة ودي بتشوف ده وحش، وأبسط الأمور يتخانقوا ويزعقوا مع بعض ومشاكل تحصل ما بينهم، فيحصل نفور وتفرقة ما بينهم. بسبب ايه؟ بسبب خادم السحر ده اللي هو بيطبق السحر فيهم. لانه الاتنين دول لما يكونوا بعاد عن بعض بيحسوا بالاشتياق لبعض، بيحسوا بالحب لبعض، لكن كل ما يقربوا لبعض تاني كل ما يفرق ما بينهم خادم السحر ده. تمام؟ تمام. نيجي دلوقتي للعلاج من السحر. ده غالبا معظم الرجاله ما بيصدقوش السحر والكلام ده. تمام؟ تمام. في ستات زي دي مثلا تسمع فيديو قراءة عامة على اليوتيوب او على التيك توك او على الفيسبوك انه معمول لهم سحر تفريق في فيديو قراءة عامة. تعمل ايه؟ نفترض ان دي صديقتها، او تشوف اي فيديو على اليوتيوب او التيك توك او الفيسبوك او اي منصة من المنصات بيقول فك السحر لجميع انواع السحر على اليوتيوب. تروح تطبق اللي شافته في الفيديو، ما فيش نتيجة. تروح عند صاحبتها وصاحبتها تقول لها انا سمعت انه في شيخ بيعالج الاسحار ومش عارفة ايه. نفترض ان الصورة دي هي الشيخ ده اللي كلمتها عليه صاحبتها. تروح الست دي جري عند الشيخ ده تقول لها تعالي نروح عنده. انا بمثل لكم عشان المفهوم يوصل يعني. تعالي نروح عنده. معظمكم بتقولوا كل المعالجين نصابين وبيطلبوا فلوس ومش عارفه ايه. اول حد بينصب عليكم هو انتم بتنصبوا على نفسكم اولا، وتدوا الفرصه للنصابين انهم ينصبوا عليكم. ليه؟ لانكم انتم من فيديو قراءة عامة معمول لآلاف من الناس اللي المفروض نسبة معينة بس اللي القراءة ليهم، وعدد كبير القراءة مش ليهم. ازاي هتعرفي انت في فيديو قراءة عامة موجود على اليوتيوب او على اي منصة انه خاص بك انت؟ اول غلطة بتغلطوها انكم تروحوا عند معالج وتقولوا له بكم تعالج السحر.
يعني المعالج ده اللي رحتوا عنده انتوا بيبيع بطاطس؟ بتسألوه بتبيع البطاطس بكام؟ زي ما شرحت لكم ان السحر، تمام، ان السحر بيتفرع عنده 3 عناصر رئيسية، وكل عنصر، تمام، كل عنصر يتفرع لعناصر، وكل عنصر من العناصر دي يتفرع ل3 فروع، يعني عدد كبير من انواع السحر. فازاي انتم تسألوا على سعر نزع سحر وانتم اصلا مش عارفين عندكم ايه؟ اي نوع من الانواع اللي ذكرناها دلوقتي في الفيديو، او اي فرع اللي ذكرناه في الفيديو. اول غلطة تسألوا بكام. يعني مثلا تروحوا لاخر القصة، النهاية ايه؟ القصة لما تقرأوها تكون مشوقة لما تبدأوها من أولها لآخرها. لما تشوفوا مسلسل تركي أو سوري أو أيا كان جنسية الممثلين أو لغة المسلسل ده، بتتبعوه من الحلقة الأولى وعندكم شغف لسماع الحلقة الثانية والثالثة والرابعة والخامسة عشان تعرفوا كل الأحداث. صح؟ صح. فازاي انتم عاوزين توصلوا للنقطة الأخيرة وانتم أصلا ما عرفتوش الخطوات الأولى اللي هي قبل ما تسألوا بكام ينزع السحر، لازم هو اللي يشخص لكم السحر اللي عندكم انتم بالذات، لانه زي ما قلت لكم اللي عمل لكم سحر عمله لكم انتم، مش انت مثلا برج العقرب او برج مش عارفه ايه، كل اللي زي برجك كلهم مصابين بنفس النوع. لا، اذا انت عملوا لك سحر التفريق ففي ناس برج العقرب مثلك، او برج الدلو، او برج ايا كان برجك، لسه بيبي صغير، منين يجي لها سحر التفريق؟ فلازم تفكروا بتركيز. تمام. اول غلطه تسالوا السعر يعني فك السحر بكام او علاج السحر بكام. لازم اولا المعالج ده لما تتقربوا لمعالج قال اريد انك تشخص لي الطاقه الروحيه بتاعتي، هل عندي سحر ولا لا؟ لاني انا بشتكي من كذا كذا كذا، وحاسه ان عندي سحر فرق ما بيني وما بين جوزي، او عندي سحر عن ربط الجواز او وقف الحال، لاني انا بعاني من كذا وكذا وكذا. المعالج ده يشخص لكم عندكم ايه، بعدين يقول لكم العلاج بكام. ناس كتير بتقول لي يعالج لوجه الله، المعالج يعالج لوجه الله. عفوا. ربنا سبحانه وتعالى يعني بيقول ايه او نصحنا بايه؟ اننا لما نطلب خدمة من حد نديله حق خدمته قبل ما يجف عرقه. السحر لما ذكرت لكم هنا في الفيديو انه يطلب فلوس من اللي عمل لكم السحر عشان يجيب اعشاب وبخور يجيب بيها الخادم ده، وعشان يستأجر نفسه في الشغلانة اللي هو بيعملها، فالمعالج لازم هو كمان يشتري اعشاب وبخور عشان يقهر خادم السحر ده، تمام، ويصفيكم وينظفكم كلكم طاقتكم كلكم. وده عمل خطير ليه هو اللي يقولوا له ملح الايد. فما فيش حاجة ببلاش، ما فيش حاجة ببلاش. اللي يتبع البلاش مش هيوصل لأي حاجة. أنا مش بقول لكم إنه كلام ربنا ما بيعالجش، بالعكس المعالج الحقيقي بيعالج بكلام ربنا القرآن الكريم، لكن المعالج الحقيقي هو لوحده اللي يعرف أي آية من أي صورة أو أي صورة تستعمل لقهر الخادم ده، مع أي بخور من الأعشاب الطب النبوي تستعمل لقهر الخادم ده عشان يبتعد ويتوقف عن التفرقة ما بينكم انتوا الاتنين، أو يوقف حالكم من أي حاجة كانت انتوا مصابين بيها. تمام؟ ففي خطوات ومفاهيم لازم تفهموها وتتضح لكم الأمور، ومفيش زي ما قلت لكم حاجة ببلاش. الإنسان ده المعالج اللي هيعرض نفسه إنه يواجه خادم السحر ويجيب أعشاب عشان يحرقه ويعمله، هو يعني مش إنسان، مش بني آدم، ده مش شغلانة يعرض نفسه عشانكم انتم مين؟ إذا كان أبوك وأخوك وأختك وأمك بعض الأحيان بتعانوا منهم،
ما بيساعدكمش. الإنسان ده هيجيب الفلوس منين عشان يشتري لكم في الأعشاب دي؟ تمام، من الطب النبوي، خام. الخام مش اللي بتلقوها في المحلات، لأن الأعشاب الخام ما تتباعش في المحلات. المعالجين الحقيقيين بيعرفوا المصدر بتاعها فين، في جنوب غرب إفريقيا، مصدر ميلاد السحر الأسود. هتقولي لي غالي ما غالي، أنا مش شغلي، تمام، لأن اللي سحرك من كتر غيظه منك دفع فلوس عشان يسحرك. ما قالش لا غالي أنا مش هسحر، مش بستهزأ بيكم، لا، لكن بعض الأحيان بعض التعليقات والله العظيم يعني مستفزة. الواحد بينصح والناس فاكرة إنه الكلام يعني كده، زي ما كتب لي واحد: ساعدي لوجه الله. أساعد لوجه الله إزاي؟ هي خاتم كده أعمل لها كده هتتعالج إزاي يعني؟ إزاي؟ عاوز أفهم. آخر الفيديو ده تكملة للفيديو ده، هتشوفوا حاجة دليل على الكلام اللي أنا بقوله، تمام؟ وأصلا الفيديو ده موجود في القناة، لكن هربطه بالفيديو الشرح ده اللي أنا بشرحه لكم، تمام؟ تمام. فما تخدعوش نفسكم وتنصبوا على نفسكم انتم بنفسكم وتتهموا ناس انهم نصبوا عليكم. لا، انتم اللي بتنصبوا على نفسكم، على انكم تروحوا لحد تقولوا له بكام تعالجني، بكام السحر، نزع السحر بكام. السحر مش بطاطس، السحر انواع وعنده فروع، وكل واحد معمول له سحر باسمه وبطاقته، فلازم المعالج هو اللي يقول لكم تشخيص الاول، بعدين يقول لكم بكام. زي الإنسان لما يمرض ويروح عند الدكتور يطلب منه تحاليل وأشعة، بعدين يحدد نوع المرض اللي عنده، بعدين يكتب له روشتة الأدوية، تمام؟ تمام. وربنا يفتح لكم عينيكم إن شاء الله على أعدائكم، وتعرفوا مين اللي بيعمل لكم الحاجات دي، ونور لكم بصيرتكم على الناس اللي بتنصب عليكم، وتتوقفوا على إنكم أنتم تنصبوا على نفسكم. ان شاء الله ما نسيتش اي نقطة مهمة اقولها، تمام؟ وزي ما قلت لكم نهاية هذا الفيديو هيكون فيه فيديو لحاجة معينة هتشوفوا، هتظهر لكم بنفسكم. علاج شاب اصيب في بطن، وهو في بطن امه لما كانت امه حامل بيه، امه اتعمل لها سحر، فهو ورث السحر ده وهو لسه جنين في بطنها، وبعد ما كبر كان سنه 32 سنة، عانى، الحمد لله عفوا، عانى من أسحار كتيرة، أو من طاقة السحر ده كتير، طاقة السحر اللي ورثه من أمه وهو جاني في بطنها، تمام؟ وتشوفوا يعني الحاجات اللي العلاج الحقيقي، مش بتباهى، لكن ناس كتيرة يعني الحمد لله اتعالجت. ومش بعمل الفيديو ده إشهار ليا، أنا بنصح الناس وفتح لهم عينيهم عشان يبطلوا من إنهم يفتكروا إنك لما أنت تسمعي فيديو على القناة، أي قناة موجودة على اليوتيوب أو أي منصة، يكذبين دول. يعني الساحر مثلا لما يأخذ الفلوس من الإنسان اللي عاوز يسحركم، هل الساحر ده غبي عشان انتم تلقوا الحل ببساطة وسهولة على اليوتيوب؟ يعني مثلا الساعات السويسرية، انتوا تعرفوا كلكم ان الساعات السويسرية من افخم الساعات العالمية والماركات العالمية. هل طريقة صنع الساعات السويسرية موجودة في اي بلد او عند اي حد؟ لا. ليه؟ لانها وصفة سرية بيهم هم. الشوكولاتة السويسرية من افخم الشوكولاتات في العالم، هل تلقوها في بلد تاني؟ لا. ليه؟ لانه وصفة خاصة بيهم هم، ما بيحطوهاش علنا للناس. فالاسحار دي، الساحر مفيش الا قلة قليلة من المعالجين يعرفوا الدقة في العلاج من الاسحار، تمام؟ فمش هتلقوا العلاج في فيديو على اليوتيوب او على اي منصة، وهنا الخطر،
هنا الخطر اللي بيدمر حياتكم، انكم انتم مثلا لما تعملي رقية لنفسك في البيت، الرقية لوحدها مش علاج. تمام؟ الرقية لوحدها مش علاج. اصلا الرقية انت ما بتعرفيش اي آية تتماشى مع السحر اللي عندك، لانه خادم السحر ده انت لما تعملي الرقية يدخل في غيبوبة فقط، بعدين يصحى ينتقم منك. عشان كده انتوا بتقولوا بيجددوا لي السحر. مفيش تجدد للسحر، انتم بتأذوا نفسكم بنفسكم. في وصفات كمان بعوض ما تلغي السحر ده بتقوي خادم السحر، وصفات بيعملوها لكم على المنصات. دول النصابين اللي بيحطوا لكم الوصفات على الانترنت. دي مش وصفة ملوخية يا ناس، ده سرطان الروح اللي اسمه سحر. فالعلاج بتاعه عند انسان متمكن ربنا اداله الملكة دي، مش انتم حياتكم اتدمرت بعد الشر عليكم كلها. ما عندكمش حظ في اي حاجة. هيكون عندكم حظ انكم تعالجوا نفسكم بنفسكم؟ فيش كلام ده. فاتبعوا المنطق هتوصلوا للحل. طالما انتم ما تتبعوش المنطق وبتتبعوا ببلاش مش هتوصلوا لحل. ربنا ينور بصيرتكم، وان شاء الله كنتم ان شاء الله استفدتم من هذا الفيديو. تمام؟ واسيبكم تشاهدوا باقي الفيديو اللي قلت لكم عليه. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى. مع السلامة. نكون فيلم لك الفيديو الزوج. شوفوا سبحان الله، الشجرة دي الغصن بتاعها، بس في نفس الوقت هي امرأة، أو رأسها ذراعيها ورجليها طويلة، أو رجلها ساقها طويلة. ده الفستان بتاعها، زي ما لو كانت تطرد الأفعى دي. ليه؟ لأن دي الست دي هي ماسكة ابنها، أو رأسه أو جسمه لما كان صغير، لما تولد من بطنها، أو الدرع بتاعها بتاعت الصبي. بصوا كويس، الشجرة دي تمثل ده نزع سحر من وابنها اللي استقطب السحر جوه بطنها. ودلوقتي ابنها كبير دلوقتي، بس تأثر بالسحر الذي سحرت به أمه لما كانت حاملة بيه. أهي أهو الدرع بتاعها، أو الفستان بتاعها واضح، الساق بتاعها، رجلها. وهنا هي ماسكة بإيدها الابن بتاعها، أهو ابن بشعره بوشه، صدره، دراع الابن اليمنى، دراع اليسرى، والابن متمسك ببستان أمه. وهنا الأفعى خارجة منهم، هنا السحر بيخرج، والحمد لله وربنا يشفيهم. شوف الغزيل يخرج، شوفي قلت لك ماهوش حاب يخرج، المس هو دركا ماهوش باغي يخرج. شوفي كاتب لي لا، مش باغي يخرج، وهي السجرة واقفة. شوفوا كده تكملة للعملية. المس هنا رافض انه يخرج، كاتب لي لا، مش عاوز يخرج، لا. بس معلش حنخرجك، تخرج انت خارج، مفيش كلام. تفركت كاع. شوفي تحل، شوفي كي نتحل. هذا مازال له مبلع. مازال كادنا مبلعة. هايليك بقات الكادنا هذيك مازالها مبلعة. هايليك هكذا كادنا مصورة، شغل مساك تاع الخمار. شوف داك مساسك تاع البيبي اللي يديرون في القماطة تاع البيبي، ممكن تعرف، ممكن توريها لها تشوفها تعرفها. لين ينتحل كي نديرو لها هكا ينتحل منها. هاي كادنا تاع بكري. شوفي ما ديريها هكذا تشوفيها كادنا. هايليك
للأسف.